مادام الا عندك 45 مليون انا نهنيك من كل شيء، نهنيك من la finition، نهنيك من المحل، ونهنيك كذلك من ال matériel. اليوم كنتواجد في قلب كيليز لكم صالون اللي ال mètre carré ديالو 53 mètre carré، وفي ال mezzanine mètre carré. كما كتشوفوا كيتباع بالفراش، بال matériel ديالي. اسمحوا لي، عندكم manucure، pédicure. هذا راه داير بحال هذا راه كيخدم بالضو، يعني فيه الماساج بحال جاكوزي كما كتشوفوا. هنا manucure، هنا كاينين deux lave-tête كما كتشوفوا، ما شاء الله كبير ما شاء الله ومصلوح مزيان كما كتشاهدوا معايا. وندوزو نشوفوا دابا ال mezzanine. وكما كتشوفوا هنا الاخوان كيدار فيه soin de visage، كاينه هاد la machine ديال التخسيس، يعني ديال اللي عنده الكرش بحالي، وكاينه la machine hydrafacial، وكاينه هذيك ديال الوجه كما كتشوفوا. وهنايا كاينه place ديال الميك اب، وهنايا تواليت اعزكم الله اللي هي هادي. هاد المحل الاخوان كيتباع ساروت، يعني 45 مليون سنتيم وفيه 16000 درهم في الكرا. ولكن الاخوان راه الموقع رائع بالخدامه ديالو بال client ديالو، يعني راه فيه client ديالو الله خرجوا. ومرحبا بكم الاخوان، وساعة سعيدة، والسلام عليكم.